الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسأل الله جل وعلا أن يعلمنا ما ينفعنا، وأن ينفعنا بما يعلمنا، وأن يزيدنا علما وعملا. من مجالس هذه الدورة أذكر بأننا سنسير في هذه الآية نقرأ الفصل المراد قراءته، ونعنون له بعد ذلك بالعناوين المناسبة لكل جزئية في هذا الفصل تحتاج إلى عنوان، ثم بعد ذلك أذكر أنا المسائل التي أرى أنها مهمة في هذا الفصل، ثم نتجاوز بعد ذلك إلى الفصل الذي يليه. أما طريقة القراءة الحرفية لكل كلمة والوقوف معها هذا يطول به المقام ولا نستطيع أن ننتهي من المتن، إضافة أيضا إلى أن ما يذكر لطلبة العلم في هذه المتون ليس كله غامضا، هناك الكثير مما هو واضح، فهذا لعله يفيدنا في أننا نحاول أن نأتي على معظم المتن إن لم نأتي على أكمله بإذن الله. النقطة اللي سأضيفها اليوم على هذه التنبيهات هي متعلقة بالمدارسة، بمعنى بالأمس كان أكثر الحديث الذي أتحدث فيه عن هذا المتن هو عرض مني أنا وشرح مني أنا أيضا وأسئلة لما يسبق أن يذكر. اليوم سوف نغير في الطريقة قليلا، وسوف أسأل في بعض المسائل التي لم ترد هنا في هذا المتن ولكن لها علاقة، حتى يكون هناك شيء من الحراك العلمي داخل الدورة، لأني رأيت بالأمس أنه كان هناك شيء من السكينة في بعض أوقات الدورة نزلت على البعض، فأنا أريد هذه السكينة أن تتحول إلى تفاعل وإلى مدارسة في العلم حتى نشعر بالنشاط أكثر، وخاصة وقت الظهيرة ووقت ما بعد العصر أحيانا يكون فيه شيء من حالة الاسترخاء. هذه فقط يعني أمور أردت أن أبينها حتى يتهيأ كل منكم أني قد أسأل بشكل مباشر من دون ما أنتظر أن يرفع يده، وهذا أنا دائما أفضل على السؤال برفع اليد. وكان شيخنا الشيخ بن عثيمين عليه رحمة الله إذا كان في مجلس العلم ورأى أن أحد طلبة العلم قد غفل أو كذا فإنه ينبهه مباشرة بسؤال مباشر، فنحن سنطبق هذا اليوم إن شاء الله حتى ما أحد يكون في حالة من الاسترخاء أثناء تقديم هذا المجلس. بالأمس بدأنا في الحديث على أهداف الدورة. في البداية استعرضنا جملة من الأهداف: طلب العلم الشرعي والحرص على الحصول على الخيرية وإتقان موضوعات الرسالة وتحرير مصطلحات العلم وجمع القواعد التفسيرية والتعريف بالكتاب. طبعا قبل ذلك أنا تحدثت عن تقعيد لمسألة هذا المتن وكيف ينبغي أن يتعامل معه، هذه قضايا أنا لا أريد أن أكررها مرة أخرى، لكن أنا سأمر فقط على المسائل السريعة. ذكرنا أهمية لهذه الرسالة وقلنا بأنها تتلخص في 4 أمور، منها ما هو متعلق بأصول، أنها متعلقة بأصل من أصول العلوم الشرعية وهو التفسير، وكذلك أنها مشتملة على قواعد مهمة يحتاجها كل طالب علم، وكذلك هذه الرسالة تعد من أهم الكتب في هذا الباب على الإطلاق، وكذلك مكانة مؤلفها وهو الإمام شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله. أيضا تناولنا جملة من المصادر التي تناولت تعريف شيخ الإسلام، وقلنا بأن هذه المصادر يرجع إليها في معرفة ترجمة شاملة عن شيخ الإسلام وحياته التي كانت محصورة ما بين سنة 661 و 728. أيضا انتقلنا بعد ذلك إلى التعريف بهذه الرسالة وبينا أشهر طبعاتها، وكذلك ذكرنا أصل العنوان أو المسمى لهذه الرسالة ومتى كتب شيخ الإسلام هذه الرسالة والموضوعات التي تناولتها هذه الرسالة. هذه أشهر الطبعات اللي تكلمنا عنها بالأمس، وهذه الموضوعات اللي تناولها الدكتور عدنان زرزور وقلنا بأنه قسمها إلى 5 فصول، ثم الدكتور مساعد الطيار قسمها إلى 5 أقسام وتحدثنا عنها في اللقاء في المجلس الأول. ثم ذكرنا بعد ذلك أن عنوان الرسالة ليس من صنع شيخ الإسلام ولكن من صنع محمد بن جميل الشطي كما بينا هذا بالأمس،
كذلك انتقلنا إلى أن شيخ الإسلام أرسل بهذه الرسالة أو بقاعدة لابن القيم عليه رحمة الله، كما ورد ذلك في مدارج السالكين. يغلب على الظن أن هذه القاعدة التي أرسلها شيخ الإسلام هي هذه الرسالة التي بين أيدينا. كذلك ذكرنا التقسيمات التي وردت في أول مقدمة لهذه الرسالة، منها أولا خطبة الكتاب، واشتملت على البسملة والحمدلة مع الشهادتين، ثم قول أما بعد. ثم انتقلنا بعد ذلك للسبب كتابة هذه المقدمة وطرق تحصيل العلم، وبينا أنها كانت من إملاء الفؤاد، يعني من حفظ شيخ الإسلام رحمه الله. أيضا ذكرنا في هذا القسم وصف لكتب التفسير بشكل عام، وأقسام التفسير بالرأي، وحاجة الأمة إلى فهم القرآن. في المجلس الثاني تحدثنا عن بيان النبي صلى الله عليه وسلم لمعاني القرآن، وذكرنا 5 مسائل اشتمل عليها هذا الفصل: البيان النبوي، واهتمام الصحابة، وقلة النزاع بين الصحابة، وتلقي التابعين للتفسير عن الصحابة، وكذلك تكلم التابعين في التفسير بالاستنباط والاستدلال. ذكرنا بعد ذلك الأدلة على أن النبي صلى الله عليه وسلم بين معاني القرآن لأمته، سواء من القرآن أو من آثار الصحابة أو من دلالة الحث على عقل القرآن وتدبره أو دلالة العادة الجارية. ثم كانت هناك مجموعة من الفوائد ذكرها شيخ الإسلام. خلصنا في يوم أمس إلى أنه يجب أن يعلم أن النبي عليه الصلاة والسلام بين لأصحابه معاني القرآن، والدليل على ذلك قوله تعالى: لتبين للناس ما نزل إليهم. كذلك الآثار المنقولة عن الصحابة التي تدل على أنهم كانوا يطلبون معاني القرآن، كأثر أبي عبد الرحمن السلمي اللي مر معنا في المتن وفي الشرح أيضا. كذلك لا يحصل تدبر القرآن وعقله إلا بمعرفة معاني القرآن. كل كلام المقصود فيه معانيه دون ألفاظه فقط، فكيف بخير الكلام؟ أي كلام نتحدث عنه يقصد به الألفاظ والمعاني، فإذا كان هذا في الكلام المعتاد فهو في كلام الله عز وجل من باب أولى. كذلك العادة تمنع أن يقرأ قوم كتابا في فن من العلم ثم لا يستشرحوه، وضربنا على هذا كما ذكر شيخ الإسلام الطب والحساب. كذلك النبي صلى الله عليه وسلم بين معاني القرآن حتى لا يكون هناك نزاع بين الصحابة. وقلنا أيضا أن النزاع الذي يقع بين الصحابة هو من اختلاف التنوع وليس من الشقاق والمعارضة التي وقعت عند المتأخرين. كذلك التابعين تلقوا التفسير عن الصحابة وكانوا يفسرون بالاستنباط وبالاستدلال. الآن حنتقل معكم إلى فصل مهم جدا من فصول هذه الرسالة، وهو فصل عن اختلاف السلف في التفسير. تفضل يا شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. غفر الله لنا ولشيخنا ولأئمة المسلمين وعامتهم. قال أبو العباس أحمد بن تيمية رحمه الله: فصل: الخلاف بين السلف في التفسير قليل، وخلافهم في الأحكام أكثر من خلافهم في التفسير، وغالب ما يصح عنهم من الخلاف يرجع إلى اختلاف تنوع لا اختلاف تضاد. هذه الجملة نكتب عليها: خلاف السلف في الأحكام أكثر من الخلاف في التفسير، وأغلبه اختلاف تنوع. خلاف السلف في الأحكام أكثر من الخلاف في التفسير، سيأتينا إن شاء الله توضيح له. وأغلبه اختلاف تنوع. نعم. وذلك صنفان: أحدهما أن يعبر كل واحد منهما عن المراد بعبارة غير عبارة صاحبه تدل على معنى في المسمى غير المعنى الآخر، مع اتحاد المسمى، بمنزلة الأسماء المتكافئة التي بين المترادفة والمتباينة، كما قيل في اسم السيف والصارم والمهند. وذلك مثل أسماء الله الحسنى وأسماء رسوله صلى الله عليه وسلم وأسماء القرآن.
فإن أسماء الله كلها تدل على مسمى واحد، فليس دعاؤه باسم من أسمائه الحسنى مضادا لدعائه باسم آخر، بل الأمر كما قال تعالى: قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. هذا المقطع يكتب عليه الصنف الأول من اختلاف التنوع، وهو اتحاد المسمى واختلاف العبارة الدالة عليه. الصنف الأول من اختلاف التنوع وهو اتحاد المسمى واختلاف العبارة الدالة عليه. لاحظوا معي هنا في هذا المقطع ورد في السطر الثالث منه قوله: بمنزلة الأسماء المتكافئة التي بين المترادفة والمتباينة. أنا سأبين معناها الآن حتى ما أعود لهذا المتن مرة أخرى. الألفاظ المتباينة هي الألفاظ المختلفة التي تدل على معان مختلفة. الألفاظ المتباينة هي الألفاظ المختلفة التي تدل على معان مختلفة كالسيف والفرس. الألفاظ المترادفة أن يكون للشيء الواحد عدد من الألفاظ تدل عليه كأسماء الأسد. أن يكون للشيء الواحد عدد من الألفاظ تدل عليه كأسماء الأسد. الألفاظ المتكافئة هي الألفاظ التي تتفق في الدلالة على الذات وتختلف في الدلالة على الصفات. الألفاظ المتكافئة هي الألفاظ التي تتفق في الدلالة على الذات وتختلف في الدلالة على الصفات كأسماء الله تعالى. أكمل. وكل اسم من أسمائه يدل على الذات المسماه وعلى الصفة التي تضمنها الاسم، كالعليم يدل على الذات والعلم، والقدير يدل على الذات والقدرة، والرحيم يدل على الذات والرحمة. ومن أنكر دلالة أسمائه على صفاته ممن يدعي الظاهر فقوله من جنس قول غلاة الباطنية القرامطة الذين يقولون لا يقال هو حي ولا ليس بحي، بل ينفون عنه النقيضين، فإن أولئك القرامطة الباطنية لا ينكرون اسما هو علم محض كالمضمرات، وإنما ينكرون ما في أسمائه الحسنى من صفات الإثبات، فمن وافقهم على مقصودهم كان مع دعواه الغلو في الظاهر موافقا لغلاة الباطنية في ذلك، وليس هذا موضع بسط ذلك. وإنما المقصود أن كل اسم من أسمائه يدل على ذاته وعلى ما في الاسم من صفاته، ويدل أيضا على الصفة التي في الاسم الآخر بطريق اللزوم. وكذلك أسماء النبي صلى الله عليه وسلم مثل محمد وأحمد والماحي والحاشر والعاقب. وكذلك أسماء القرآن مثل القرآن والفرقان والهدى والشفاء والبيان والكتاب وأمثال ذلك. طبعا هذه نكتب عليها دلالة الاسم على الذات وعلى الصفات. دلالة الاسم على الذات وعلى الصفات. اقرأ لي تعليق المحقق على القرامطة في الحاشية، بين لي المعاني. الباطنية الذين يقولون إن لظواهر النصوص والأخبار بواطن تجري في الظواهر مجرى اللب من القشر، وأبطلوا الشرائع لزعمهم أنها غير مرادة بها. والقرامطة فرقة من الرافضة الباطنية لقبوا بهذا اللقب نسبة إلى رجل من أهل الكوفة يقال له حمدان قرمط، كان مائلا إلى الزهد، فصادفه أحد دعاة الباطنية فعرض عليه دعوة الباطنية فاستجاب له، وصار أحد دعاتهم في الابتداء فاستجاب له في دعوته رجال فسموا قرامطة وقرمطية. جميل. إذن الآن بينا أيضا معنى القرامطة ومعنى الباطنية، لأن هذه كلمة سوف تتكرر معنا أثناء الشرح وأثناء استعراض ردود شيخ الإسلام على المبتدعة في بعض المسائل. أكمل. فإذا كان مقصود السائل تعيين المسمى عبرنا عنه بأي اسم كان، إذا عرف مسمى هذا الاسم، ويكون الاسم علما وقد يكون صفة، كمن يسأل عن قوله تعالى ومن أعرض عن ذكري ما ذكره، فيقال له هو القرآن مثلا، أو هو ما أنزله من الكتب،
فإن الذكر مصدر، والمصدر تارة يضاف إلى الفاعل وتارة إلى المفعول. فإذا قيل ذكر الله بالمعنى الثاني كان ما يذكر به، مثل قول العبد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. وإذا قيل بالمعنى الأول كان ما يذكره هو وهو كلامه، وهذا هو المراد في قوله ومن أعرض عن ذكري، لأنه قال قبل ذلك فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى، وهداه هو ما أنزله من الذكر. وقال بعد ذلك قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا، قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. هذه نكتب عليها إذا كان المقصود تعيين المسمى عبرنا عنه بأي اسم. إذا كان المقصود تعيين المسمى عبرنا عنه بأي اسم. أكمل. والمقصود أن يعرف أن الذكر هو كلامه المنزل أو هو ذكر العبد له، فسواء قيل ذكري كتابي أو كلامي أو هداي أو نحو ذلك كان المسمى واحدا. وإن كان مقصود السائل معرفة ما في الاسم من الصفة المختصة فلا بد من قدر زائد على تعيين المسمى، مثل أن يسأل عن القدوس السلام المؤمن وقد علم أنه الله، لكن مراده ما معنى كونه قدوسا سلاما مؤمنا ونحو ذلك. هذه نكتب عليها إذا كان المقصود معرفة ما في الاسم من الصفة فلا بد من قدر زائد على تعيين المسمى. إذا كان المقصود معرفة ما في الاسم من الصفة فلا بد من قدر زائد على تعيين المسمى. أكمل. إذا عرف هذا فالسلف كثيرا ما يعبرون عن المسمى بعبارة تدل على عينه، وإن كان فيها من الصفة ما ليس في الاسم الآخر، كمن يقول أحمد هو الحاشر والماحي والعاقب، والقدوس هو الغفور الرحيم، أي أن المسمى واحد لا أن هذه الصفة هي هذه الصفة. ومعلوم أن هذا ليس اختلاف تضاد كما يظنه بعض الناس. مثال ذلك تفسيرهم للصراط المستقيم، فقال بعضهم هو القرآن أي اتباعه، لقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث علي الذي رواه الترمذي ورواه أبو نعيم من طرق متعددة: هو حبل الله المتين وهو الذكر الحكيم وهو الصراط المستقيم. وقال بعضهم هو الإسلام لقوله عليه الصلاة والسلام في حديث النواس بن سمعان رضي الله عنهما الذي رواه الترمذي وغيره: ضرب الله مثلا صراطا مستقيما وعلى جنبتي الصراط سوران. السوران يعني جداران يحيطان به من جهتيه. السوران يعني جداران يحيطان به من جهتيه، يحيطان بالصراط. نعم. وعلى جنبتي الصراط سوران، وفي السورين أبواب مفتحة. طبعا كلمة في السورين يعني يتخللهما، يتخلل السورين أبواب مفتحة. نعم. وعلى الأبواب ستور مرخاة. الستور المرخاة هي عبارة عن ستائر مرسلة لا تظهر للمار من على الصراط من بداخلها. الستور المرخاة هي عبارة عن ستائر مرسلة لا تظهر للمار من على الصراط من بداخلها. نعم. وداع يدعو من فوق الصراط، وداع يدعو على رأس الصراط. فإذا قال فالصراط المستقيم هو الإسلام، والسوران حدود الله، والأبواب المفتحة محارم الله، والداعي على رأس الصراط كتاب الله، والداعي فوق الصراط واعظ الله في قلب كل مؤمن. فهذان القولان متفقان، لأن دين الإسلام هو اتباع القرآن، ولكن كل منهما نبه على وصف غير الوصف الآخر، كما أن لفظ صراط يشعر بوصف ثالث. وكذلك قول من قال هو السنة والجماعة، وقول من قال هو طريق العبودية، وقول من قال هو طاعة الله ورسوله صلى الله عليه وسلم، وأمثال ذلك. فهؤلاء كلهم أشاروا إلى ذات واحدة، لكن وصفها كل منهم بصفة من صفاتها. إذن هذه أمثلة من القرآن
على اتحاد المسمى واختلاف العبارة عنه. هذه أمثلة من القرآن ومن السنة على اتحاد المسمى واختلاف العبارة عنه. ذكر في البداية مثال من القرآن، ثم ذكر هنا المثال الثاني. أكمل الصنف الثاني. الصنف الثاني أن يذكر كل منهم من الاسم العام بعض أنواعه على سبيل التمثيل وتنبيه المستمع على النوع، لا على سبيل الحد المطابق للمحدود في عمومه وخصوصه، مثل سائل أعجمي سأل عن مسمى لفظ الخبز فأري رغيفا وقيل له هذا، فالإشارة إلى نوع هذا لا إلى الرغيف وحده. مثال ذلك. طيب، نكتب على هذا الصنف الثاني من اختلاف التنوع أن يذكر من الاسم العام أمثلة له. أن يذكر من الاسم العام أمثلة له. نعم. مثال ذلك ما نقل في قوله ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات. فمعلوم أن الظالم لنفسه يتناول المضيع للواجبات والمنتهك للمحرمات، والمقتصد يتناول فاعل الواجبات وتارك المحرمات، والسابق يدخل فيه من سبق فتقرب بالحسنات مع الواجبات. فالمقتصدون هم أصحاب اليمين، والسابقون السابقون أولئك المقربون. ثم إن كل منهم يذكر هذا في نوع من أنواع الطاعات، كقول القائل السابق الذي يصلي في أول الوقت، والمقتصد الذي يصلي في أثنائه، والظالم لنفسه الذي يؤخر العصر إلى الاصفرار. أو يقول السابق والمقتصد والظالم قد ذكرهم في آخر سورة البقرة، فإنه ذكر المحسن بالصدقة والظالم بأكل الربا والعادل بالبيع. والناس في الأموال إما محسن وإما عادل وإما ظالم. وإما عادل ولا عادل؟ إيش مكتوب عندك؟ في النسخة عادل. إيش المكتوب عندك في النسخة؟ عدل ولا عادل؟ عادل. عادل، عدلوها إلى عدل. نعم. والناس في الأموال إما محسن وإما عدل وإما ظالم. فالسابق المحسن بأداء المستحبات مع الواجبات، والظالم آكل الربا ومانع الزكاة، والمقتصد الذي يؤدي الزكاة المفروضة ولا يأكل الربا. وأمثال هذه الأقاويل. فكل قول فيه ذكر نوع دخل في الآية، ذكر لتعريف المستمع بتناول الآية له وتنبيهه به على نظيره، فإن التعريف بالمثال قد يسهل أكثر من التعريف بالحد المطابق. والعقل السليم يتفطن للنوع كما يتفطن إذا أشير له إلى رغيف فقيل له هذا هو الخبز. طيب، نتوقف على هذا. اكتبوا على هذا التعريف بالمثال أسهل من التعريف بالحد المطابق. المقطع الأخير هذا اكتبوا عليه التعريف بالمثال أسهل من التعريف بالحد المطابق. هذا الفصل اللي ذكر شيخ الإسلام رحمه الله فصل طويل، ونحن لم ننتهي منه بعد. نحن الآن وقفنا فقط على أول موضوع تناول شيخ الإسلام في هذا الفصل، وهو اختلاف التنوع واختلاف التضاد في تفسير السلف والأصناف التي تدخل تحت هذا النوع. سيأتينا إن شاء الله بعد ذلك تنبيهات حول أسباب النزول يذكرها شيخ الإسلام في المتن، ثم سيرجع بعد ذلك ويكمل أصناف أخرى من اختلاف التنوع، ثم سيذكر مسائل علمية متفرقة. ولذلك هذا الفصل يعتبر طويل، لكننا استغرقنا في قراءة الجزئية السابقة كاملة حتى نقف على الصنفين بأمثلتها التي ذكرها شيخ الإسلام في المتن. الآن نبدأ في المسائل التي تناولها الموضوع الأول من هذا الفصل، وهي مسألة أين يوجد اختلاف التنوع واختلاف التضاد. وهذه مسألة مهمة. طبعا عندكم في الحاشية ذكر المؤلف أو المحقق بيان لمعنى اختلاف التنوع واختلاف التضاد. اقرأ لي من الحاشية.
اختلاف التنوع. إيه أظن في ذكر في لها تفسير في الحاشية أنا مريت عليه. اختلاف التنوع، ويطلق عليه اختلاف التخيير، هو يطلق الخلاف عليه اختلاف التخيير. نعم. هو الخلاف الذي لا يقتضي فيه أحد القولين ضد ما يقتضيه الآخر، كأن تكون الأقوال المتعددة جميعا حقا مشروعا، مثل الاختلاف في صفة الأذان والإقامة والاستفتاح والتشهدات. واختلاف التضاد الخلاف الذي يقتضي فيه أحد القولين ضد ما يقتضيه الآخر وينافيه، كالخلاف في نقض الوضوء بالقهقهة ولمس المرأة ونحو ذلك. طبعا هذه المسألة أنا أشرت لها في المجلس الثاني يوم أمس، وقلت بأن اختلاف التنوع حدث بين الصحابة، ومعنى اختلاف التنوع الذي وقع عند الصحابة أن الصحابة رضي الله عنهم كانت لهم تفسيرات لمعاني القرآن متعددة، هي مختلفة في الظاهر ولكنها غير متعارضة، وضربنا لهذا عدة أمثلة. فقلنا مثلا في قوله تعالى ويمنعون الماعون، فسر الماعون بأنه العارية، وفسر أيضا بأنه الزكاة، ولا تعارض عندنا بين الأمرين، فكلا المعنيين تحتمله الآية. عندنا في قول الله تعالى والعاديات ضبحا، قلنا أن العاديات فسرت بالإبل وفسرت بالخيل، ولا تعارض عندنا بين التفسيرين، وهكذا. فهذا نوع من أنواع الخلاف يسمى خلاف التنوع. شيخ الإسلام عندما تكلم عن خلاف التضاد في هذه الرسالة أشار إلى أن هناك خلاف في التضاد، ولكنه خلاف قليل جدا ونادر، وسنبين هذا فيما يأتي. يهمنا الآن مسألة، وهي أين يوجد اختلاف التنوع واختلاف التضاد؟ فين نحصل هذه الاختلافات؟ في عندنا عدة أماكن نجد فيها هذه الاختلافات، منها مثلا الأقوال والأفعال الشرعية. الأقوال والأفعال الشرعية يكثر فيها اختلاف التنوع واختلاف التضاد. مثلا صفة الأذان، الإقامة، الاستفتاح، التشهد، صلاة الخوف، تكبيرات العيد، تكبيرات الجنازة، عدد الجمرات التي ترمى عند العقبة وغيرها. كل هذه الأقوال والأفعال يحصل فيها خلاف. مثلا لو أن حاجا، بما أننا قريبين عهد بالحج، ذهب إلى الجمرات ورماها ب6 حصيات ولم يرميها ب7 ورجع، ثم استفتى، ما الحكم؟ أبغى أسمع جواب. أنا قلت اليوم سأسأل أسئلة ليست موجودة في هنا. تفضل. طيب، الحقيقة أنه لا شيء عليه. لماذا؟ لأنه ثبت أن بعض الصحابة رمى ب6 حصيات وسأل النبي صلى الله عليه وسلم فلم ينكر عليه ولم يأمره بالإعادة ولم يلزمه بالدم. طيب، هل معنى هذا أننا نروح نرمي الجمرات ب6 حصيات؟ لا، ولكن هذه الحالة ننظر إليها بحسبها عندما يأتينا السائل. طيب، عندنا مثلا صفة السلام من الصلاة، عندنا أكثر من صفة للسلام. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. عندنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، السلام عليكم ورحمة الله. هذه عدة صفات أو صيغ للسلام. هل ننكر على أحد لو فعل هذا أو فعل ذاك؟ ما ننكر عليه، لا ننكر عليه. لماذا؟ لأن هذا من اختلاف إيش؟ التنوع. إذن هذا اختلاف في القول وذاك اختلاف في الفعل. مثله تماما ما كان يحصل بين الصحابة والتابعين من تعدد المعاني لللفظ القرآني، ولكنه ليس معنى متعارضا وليس معنى متضادا، يعني لا يلزم من وجود هذا المعنى عدم وجود المعنى الآخر، بل الآية تحتمل وجود المعنيين. الشيخ قبل قليل لما سألت عن المسألة قال بأنه يلزم بدم. أنا أبغى أسألك يا شيخ، لماذا ألزمته بدم؟ هل هو رمى؟ هو لم يترك الرمي، هو أنقص. أيوه، هذا الفرق بين المسألتين. لو أنه ما رمى لقلنا أن هذا واجب ويلزمه أن يذهب ويرمي. هذه مسائل
ولذلك أنا دائما أقول بأن طلبة العلم ينبغي أنهم لا يستعجلون في إصدار الفتوى. ولهذا أنا أشكر حقيقة لوزارة الشؤون الإسلامية ولهيئة كبار العلماء بأن جعلت الفتوى محصورة في أشخاص معينين، لأن هذا الأمر أصبح فيه إشكال عند الناس. كل منطقة الآن لها مفتي، في الحج كان كل شركة لها مفتي. هذه المسائل تضبط عندنا الفتية، ما تصبح المسألة عشوائية كل يفتي، وخاصة أن بعض المسائل تتعدد فيها الآراء ولا نستطيع أن نجعلها حكما مطلقا على جميع الأحوال، وأنتم تعلمون أن الحكم على الشيء فرع من تصوره، فتصور المسائل أحيانا مهم. قد تأتينا حالة في الظاهر أنها متشابهة، لكن عندما نسقطها على الأعيان تختلف عندنا الأحكام. أيضا من المواضع أو الأماكن التي نجد فيها اختلاف التنوع واختلاف التضاد القراءات أيضا من المواضع التي توجد فيها اختلافات في التنوع والتضاد. مثلا في قول الله تعالى في سورة الفاتحة مالك يوم الدين، وهناك قراءة ملك يوم الدين. هل هذه الحالة تحتاج إلى إنكار؟ لا، ما تحتاج إلى إنكار، هذا ليس تضاد، هذا تنوع. لكن نحن ننكر فقط على الذي يلتزم برواية إمام من أئمة القراءة ثم يخالفها في الأداء، هذا إشكال. مثلا عندنا بعض طلبة العلم اللي يقرؤون ويقصرون المد المنفصل. طلبة العلم أحيانا أئمة المساجد وغيرهم نجدهم إذا قرأوا يقصرون المنفصل. طيب لماذا تقصرون المنفصل؟ فيقول لأنه جائز. هذا كلام صحيح تجويديا، عندما ندرس المد المنفصل في التجويد وفي كتب التجويد هو مد جائز، يمد حركتين أو 4 أو 5. لكن عندما نتكلم عن التطبيق هنا مختلف. أنت تقرأ بأي رواية؟ نحن غالبنا يقرأ برواية حفص عن عاصم من طريق الشاطبية. طيب عندما تقرأ برواية حفص عن عاصم من طريق الشاطبية فحفص من هذا الطريق لا يقصر المنفصل. طيب أنت قصرت بناء على ماذا؟ نحن الأصل عندنا في القرآن أنه يؤخذ مشافهة. طيب كيف يؤخذ مشافهة وأنت الآن تغير ما قرأ به الراوي أو ما قرأ به القارئ؟ طيب أنا والله أريد أن أقرأ بالقصر، ما في مشكلة، اقرأ بطيبة النشر من طريق الفيل وقنبل، هذه رواية قصر. اقرأ برواية ابن كثير، اقصر. أما تأتيني وتقول أنا أقرأ برواية حفص عن عاصم أو تقرأ برواية شعبة عن عاصم ثم تقصر المنفصل، من أين أتيت بهذا؟ أنا أقول لك الآن أن حفص يجب أن تمد المنفصل عنده، واجب المد وليس بجائز. طيب ليش يقولون العلماء بأنه جائز؟ لأن عامة القراء يقصرونه لكن حفص لا يقصره، فأخذ حكم الأغلبية. إذن هنا في مسائل يسوغ فيها أن يكون هناك اختلاف، لكن متى نشنع فيها ومتى نعترض فيها؟ عندما تكون المسألة مبنية على نص قد تمت مخالفته. طيب هذا اللي يحصل في الصلاة هذا خلاف الأولى، الصلاة صحيحة، قراءة صحيحة، لكن هذه ليست الرواية التي قرأ بها حفص عن عاصم إن كنت أنت تقرأ بحفص عن عاصم من طريق الشاطبية. عندنا أيضا قراءات ضعيفة، مثلا قول الله جل وعلا في سورة القارعة وتكون الجبال كالعهن المنفوش، هذه قراءة صحيحة. جاءت قراءة ضعيفة شاذة وتكون الجبال كالصوف المنفوش، هل يصح أن يقرأ بها في الصلاة؟ لو قرأ بها في الصلاة بطلت الصلاة. لماذا؟ لأنه قرأ ما ليس قرآنا، هو يقرأ ما ليس قرآن. طيب ماذا نستفيد من هذه القراءة؟ نستفيد من هذه القراءة في التفسير، أني وجدت قراءة تبين لي معنى العهن، لأن هذه قراءة شاذة. طيب هذه القراءة الشاذة لم تكن في الفاتحة، فنقول هو آثم على القراءة، ولكن بما أنه أتى بالفاتحة فصلاته صحيحة لقراءة الفاتحة بشكل صحيح. وهذا أيضا يدخل معنا فيه اختلاف الناس في أداء الفاتحة. مثلا بعض الأعاجم إذا قرأ الفاتحة يقول الحمد لله رب العالمين. العالمين هذه ليست العالمين.
ضعها على قول الله تعالى والله يعلم وأنتم لا تعلمون، كيف يصبح المعنى؟ كيف يصبح المعنى؟ ما يستقيم أبدا، بل الصلاة تبطل بهذه القراءة. طيب هو نفسه لا يستطيع، خلاص هو يقرأ بطاقته لكن لا يصلي بالناس، بل ينبغي لمن صلى خلفه أن يعيد صلاته، هذه الصلاة باطلة. الفاتحة ما فيها الآلمين، الفاتحة فيها العالمين. إذن هذا اختلاف هنا يشتمل عليه إنكار ويشتمل عليه أحكام جديدة. غالب الخلاف اللي واقع بين السلف رحمهم الله في التفسير خاصة الصحابة والتابعين ليس من هذا القبيل، هو فقط من اختلاف التنوع. كذلك من الأماكن التي يوجد فيها الاختلاف الأحكام الشرعية من جهة اختلاف المجتهدين. مثلا ذكرنا بالأمس سؤال ذكر أحدكم، ما أدري من سأل عنه، أظن الشيخ سأل عنه، لا يصلين أحدكم العصر إلا في بني قريظة. هذا أيضا اختلاف وقع بين الصحابة رضي الله عنه، لكن هذا الاختلاف لم يكن اختلاف يبطل صلاة من صلى في أول الوقت أو من صلى بعد أن وصل إلى بني قريظة، لأن المقصود هنا هو عند بعضهم الاستعجال بإقامة الصلاة، وآخرون رأوا بأنهم لا بد أن يصلوا في بني قريظة امتثالا لأمر النبي صلى الله عليه وسلم، فكلاهما على خير وكلاهما على صواب، وهذا من اختلاف التنوع. إذن عندنا اختلاف تنوع في الأقوال وفي الأفعال، وعندنا اختلاف تنوع يكون في الأحكام الشرعية، وعندنا اختلاف تنوع يكون في القراءات. إذن هذه أماكن يرد فيها اختلاف التنوع. ننتقل إلى مسألة جديدة، خلينا نأخذ المسألة هذه. أنواع اختلاف التنوع وضابط اختلاف التضاد. لاحظوا معي، أنا انتقلت إلى شريحة جديدة، أنواع اختلاف التنوع وضابط اختلاف التضاد. لم أقل أنواع اختلاف التضاد، الأنواع للتنوع، بينما التضاد له إيش؟ ضابط. اختلاف التنوع في التفسير يأتي على نوعين. النوع الأول ما يكون أحد القولين في معنى القول الآخر لكن العبارتان مختلفتان. ما يكون فيه أحد القولين في معنى القول الآخر لكن العبارتان مختلفتان. يعني عندي الآن قولان، القول الأول في معنى القول الثاني، والقول الثاني في معنى القول الأول، لكن العبارة إيش؟ مختلفة. هذا نوع من أنواع اختلاف التنوع. النوع الثاني ما يكون فيه المعنيان متغايران ولكنهما لا يتنافيان. إذن معنان متغايران مختلفان ولكنهما غير متنافيان، يعني ما في واحد يرد الآخر. هذا نوع من أنواع اختلاف التنوع. اختلاف التضاد له ضابط، أن يكون القولان متنافيان، وهذا يعني أنه لا يمكن أن نحمل الآية على القولين معا، لازم نحملها على أحد القولين، بينما في الأنواع السابقة نستطيع أن نحمل الآية على جميع إيش؟ الأقوال. أما في اختلاف التضاد فلا يمكن أن نحملها إلا على قول واحد. أنا طبعا سآتي بعد قليل إلى نماذج وأمثلة، بس أنا ودي أنتهي من التقعيد. الآن اتضحت عندنا اختلاف التنوع واختلاف التضاد. التنوع له أنواع والتضاد له ضابط. طيب، قلنا بالأمس في تفسير العاديات أنها الإبل والخيل، هذان قولان
نبغى نطبق عليها الأنواع التي وردت عندنا في اختلاف التنوع. هل تدخل في النوع الأول أم تدخل في النوع الثاني؟ بيجاوب يرفع يده. هتفضل. النوع الأول كيف نزلها على النوع الأول؟ اقرأ لي اللي كتبته أنت في النوع الأول. أيوة، يعني ما أبغاك تتكلم هكذا اجتهادا، أنا أبغاك تعطيني النص اللي أنا أعطيك إياه. قلنا أن يكون فيه أحد القولين في معنى القول الآخر، لكن العبارات مختلفة. يعني القول الأول هو في معنى القول الثاني، والقول الثاني في معنى القول الأول. النوع الثاني ما يكون فيه المعنيان متغايران ولكن لا يتنافيان. الآن العاديات الإبل الخيل، هل يدخل في النوع الأول أم في النوع الثاني؟ النوع الثاني يدخل في النوع الثاني وليس في النوع الأول. لماذا؟ لأن المعنيان متغايران، هذا خيل وهذه إبل، ولكنهما لا يتنافيان، فكلاهما دواب وكلاهما تعدو، فهما لا يتنافيان وإن كانا متغايرين. طيب، خلوني أنتقل إلى مسألة مهمة الآن بعد ما اتضحت عندنا موضوع اختلاف التنوع وضابط اختلاف التضاد. أنا سأعود للتضاد بس خلوني أكمل قليلا عشان في بعض المسائل نحتاج أن نوضحها. أصناف الاختلاف التي تكثر في تفسير السلف. أصناف الاختلاف التي تكثر في تفسير السلف. شيخ الإسلام رحمه الله عندما كان يقرأ القارئ قبل قليل قرأ لنا صنفين. الصنف الأول اختلاف العبارة مع اتحاد المسمى، اختلاف العبارة مع اتحاد المسمى، ونبهنا عليها أثناء كتابة المتن. والصنف الثاني أن يذكر من الاسم العام بعض أنواعه على سبيل المثال، أن يذكر من الاسم العام بعض أنواعه على سبيل المثال. هذه الصنفين اللي حنا كنا نقرأ قبل قليل في الأمثلة اللي ذكرها شيخ الإسلام عليها من أجل توضيحها. حنبدأ الآن بالصنف الأول. الصنف الأول وهو اختلاف العبارة مع اتحاد المسمى. هذا الصنف له نوعان. هذا الصنف له نوعان. احنا الآن نتكلم عن أصناف الاختلاف التي تكثر في تفسير السلف. بالأمس تحدثنا عن السلف وحددناهم بتواريخ معينة، قلنا في عندنا السلف وعندنا المتقدمين وعندنا المتأخرين وعندنا المعاصرين. من هم السلف؟ ترى الآن أنا ما زلت ما أسأل مباشرة للشخص، فأبغاكم يعني تشاركوا معي. تفضل. أصحاب القرون الثلاثة المفضلة، هؤلاء هم إيش؟ السلف. طيب، المتقدمين يعني من سنة 600 أو 700 نزولا إلى السلف، هؤلاء نعتبرهم إيش؟ متقدمين. طيب، من بعد سنة 700 هذول متأخرين، ثم الموجودين الآن نسميهم معاصرين. طيب، إحنا الآن نتكلم عن أكثر الخلاف الذي كان يقع عند السلف. إذا نحن سنتكلم عن صحابة، سنتكلم عن تابعين، سنتكلم أيضا عن تابع التابعين، لأنهم نقلوا لنا أقوال من؟ التابعين، نقلوا أقوال التابعين. الصنف الأول وهو اختلاف العبارة مع اتحاد المسمى. هذا الصنف له طريقتان أو سبيلان، الاسم اللي ترونه مناسب. الأول أن يعبر كل واحد منهم عن المراد بعبارة غير عبارة صاحبه. النوع الأول من الاختلاف اللي كان يقع في الصنف الأول أن يعبر كل واحد من هؤلاء المفسرين بعبارة غير عبارة صاحبه تدل على معنى في المسمى غير المعنى الآخر مع اتحاد المسمى. إذن عندنا مسمى في 2 مفسرين، كل واحد منهم عبر عن هذا المسمى بمعنى أو بعبارة تختلف عن عبارة صاحبه، ولكن المسمى واحد. مثال ذلك
طبعا شيخ الإسلام ضرب مثال فذكر من ذلك جملة من أسماء السيف. السيف الآن يسمى الصارم، ويسمى الفيصل، ويسمى المهند. فجانا واحد وسمى السيف بالمهند، وجانا شخص آخر وسمى السيف بالصارم. الآن هؤلاء تحدثوا عن مسمى واحد، وأتى كل منهم بعبارة مختلفة. هذا النوع من الاختلاف اللي كان يحصل عند السلف، لكن في المهند معنى غير المعنى الذي في الصارم. نسأل الآن ما هو المعنى الذي في المهند وما هو المعنى الذي في الصارم؟ لاحظوا الآن كلمة السيف قال عنها اثنان معنيان، واحد قال المهند واحد قال الصارم. قلنا بأن اللفظان مختلفان ولكن المسمى واحد. هل الدلالة لكل لفظ هي نفس الدلالة؟ لا، هذه لها معنى وهذه لها معنى. عندما نقول المهند يدل على ماذا؟ وعندما نقول الصارم يدل على ماذا؟ اللي يعرف يرفع يده. الشيخ سلمان كثير، نبغى غيرك. ها تفضل الشيخ. القاطع. والمهند نسبة إلى بلاد الصنع، نسبة إلى بلاد الصنع. لاحظوا الآن، هل مدلول العبارتين واحد أم مختلف؟ مختلف، المدلول مختلف. هل القاطع مثل صنع في الهند؟ لا، ليس مثله. ومع ذلك هذا يعتبر من اختلاف التنوع أيضا. لماذا؟ لأن صناعة السيف في الهند لا تعارض أنه قاطع. إذن هذا من اختلاف التنوع. ترى مسائل اختلاف التنوع مهم أنه طالب العلم يتنبه للدقائق، لأنه كثير من طلبة العلم يظن أنه مثل هذه الأمثلة أن هذا اختلاف تضاد، وهذا ليس تضاد، مع أن اللفظ مختلف والدلالة مختلفة. أيضا ذكر العلماء السبيل الآخر أن التفسير يختلف باختلاف مقصود السائل. التفسير يختلف باختلاف مقصود السائل، وأنا ذكرت هذا تنبيه ووضعت لك كلمة تنبيه لأنه مهم. عندما يختلف التفسير باختلاف مقصود السائل فهناك احتمالين. الاحتمال الأول أن يريد السائل تعيين المسمى دون النظر إلى الصفة التي يحتملها اللفظ المفسر. أن يريد السائل تعيين المسمى دون النظر إلى الصفة التي يحتملها اللفظ المفسر. الاحتمال الثاني أن يكون مقصود السائل معرفة الصفة المختصة بذلك الاسم. إذن في عندنا احتمالين. احنا نقول الآن بأن التفسير يختلف من مفسر إلى مفسر باختلاف مقصود من؟ السائل. طيب، مقصود السائل يحتمل احتمالين أو أمرين: أن يريد السائل تعيين المسمى دون النظر إلى الصفة، سأبين بالمثال بعد قليل. أن يكون مقصود السائل معرفة الصفة المختصة بالاسم. إذن عندنا اسم وله صفة، إما أن السائل يسأل عن هذا الاسم من أجل الصفة، وإما أنه يسأل عن الاسم ليس لذات الاسم. إذن ممكن يكون السؤال لذات الاسم، وممكن يكون السؤال للصفة. نأخذ مثال في قول الله تعالى: القدوس، السلام، المؤمن. هذه الآن أسماء لله جل وعلا. فإن قلت هو الله فهذا تعيين للمسمى بهذه الأوصاف. الآن جاءنا مفسر وقال بأن القدوس، السلام، المؤمن، المهيمن، العزيز، الجبار، المتكبر هو الله. ماذا فعل هذا المفسر؟ ذهب إلى المسمى وقال بأن هذه كلها تدل على مسمى واحد. من هو؟ الله جل وعلا. طيب، في سائل يعرف أن السلام والمؤمن والمهيمن هو الله، لكنه لا يريد هذا الجواب. هو يريد أن يعرف ما معنى السلام، ما معنى القدوس. فنقول لهذا السائل أنه انتقل
إلى معرفة الصفة وليس إلى معرفة المسمى. فلو قلنا مثلا جاءنا مفسر وقال القدوس الطاهر من كل عيب ونقص، وقال أن السلام السالم من الآفات التي تلحق البشر من نوم وموت وعجز وغيرها، ماذا فعل هذا المفسر؟ تحدث عن صفة المسمى ولم يتحدث عن المسمى، وهذا يعتبر من اختلاف التنوع. هذا أيضا يعتبر من اختلاف التنوع. إذن عندنا صور لاختلاف التنوع، منها أن ينظر في حال السائل، فإن كان السائل يسأل عن المسمى فإن جواب المفسر سيكون عن المسمى، وإن كان السائل يسأل عن الصفة فإن جواب المفسر سيكون عن الصفة. فكون هناك تفسير جاء للمسمى وتفسير جاء لبيان وصف الصفة، هذا لا يعني أن هناك تضاد بينهما، بل هو من اختلاف التنوع. نأخذ مثال الآن اللي ذكر شيخ الإسلام وأنا بينت لكم معانيه في تفسير الصراط المستقيم. قال بعضهم هو القرآن أي اتباعه، وقال بعضهم هو الإسلام، فهذان القولان متفقان، لأن دين الإسلام هو اتباع القرآن، ولكن كل منهما نبه على وصف غير الوصف الآخر، كما أن لفظ الصراط يشعر بوصف ثالث، وكذلك قول من قال هو السنة والجماعة، وقول من قال هو طريق العبودية، وقول من قال هو طاعة الله ورسوله، وأمثال ذلك. فهؤلاء كلهم أشاروا إلى ذات واحدة، لكن وصفها كل منهم بصفة من صفاتها. لاحظوا معي الآن كلمة الصراط. كلمة الصراط المستقيم لها معاني متعددة. ذكر شيخ الإسلام في المقدمة حديث السوران. الصراط هنا يحمل معنى الإسلام، ويحمل معنى الاتباع للقرآن، ويحمل معنى العبودية أو طريق العبودية، ويحمل أيضا معنى السنة والجماعة. هذه المعاني الآن هل هي معاني متفقة في ألفاظها ومدلولاتها أم مختلفة؟ مختلفة في اللفظ والمدلول، ولكنها تشير إلى مسمى واحد، وهو ماذا؟ الصراط المستقيم. فإن كان السائل يريد الصراط المستقيم فطريق السنة والجماعة واتباع القرآن والإسلام هو المسمى الصراط المستقيم. وإن كان السائل يريد معنى الصراط المستقيم فاتباع القرآن والإسلام والطريق المستقيم، هذه كلها تعتبر أوصاف لهذا الصراط المستقيم. إذن هذا أيضا مثال على تعدد المعاني، ولكنه اختلاف تنوع وليس اختلاف تضاد. خلونا ننتقل الآن إلى الصنف الثاني الذي تحدث عنه شيخ الإسلام، لأنه يحتاج إلى توضيح وفي شيء من الغموض. شيخ الإسلام رحمه الله قال: الصنف الثاني أن يذكر جزاك الله خير كل منهم من الاسم العام بعض أنواعه على سبيل التمثيل. أن يذكر كل منهم من الاسم العام بعض أنواعه على سبيل التمثيل وتنبيه المستمع على النوع، لا على سبيل الحد المطابق للمحدود في عمومه وخصوصه. مثل سائل أعجمي سأل عن مسمى لفظ الخبز فأري رغيفا وقيل له هذا، فالإشارة إلى نوع هذا لا إلى هذا الرغيف وحده. إيش معنى هذا الكلام؟ الآن شيخ الإسلام يضرب لنا مثال بسائل أتى يسأل عن رغيف الخبز. هل الخبز نوع واحد ولا أنواع؟ أنواع. الخبز أنواع. عندما سأل السائل عن رغيف الخبز سيكون عندنا إجابتين: إما أنه يسأل عن هذا النوع من الخبز، وإما أنه يسأل عن الخبز بشكل عام. فعندما يجيب شخص ويقول هذا رغيف الخبز، فهو يجيب على عين هذا الرغيف. وعندما يجيب آخر ويقول هذا
الخبز، فيحتمل أنه يقصد أن هذا شكل عام من أشكال الخبز. هذا معنى أن يكون الاسم بعض أنواعه هي التي تذكر على سبيل المثال. نحن في التفسير دائما نقول بأن الحد المطابق يعني بأن نقول لفظا لا يحتمل إلا معنى واحدا فقط، هذا يصعب في التفسير. هذا يصعب في التفسير، لأن القرآن كتاب تشريع، وكتاب التشريع يجب أن تكون معانيه محتملة لكل ما يحتمله اللفظ. ولذلك قد يصيغ هذا في مصطلحات أخرى، أما المصطلحات القرآنية فأن نجد معنى أو تعريفا حادا بهذه الصورة هذا يصعب ويشق فيه على الناس. خلينا نأخذ مثال في قول الله تعالى: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات. وذكر شيخ الإسلام الآن كم حالة ذكرت في هذه الآية؟ 3 حالات. عندنا ظالم لنفسه ومقتصد وسابق بالخيرات. نبغى نعرف الآن المراتب الثلاث ما الذي يدخل فيها. الظالم لنفسه هو المضيع للواجبات والمنتهك للمحرمات. المقتصد هو الفاعل للواجبات والتارك للمحرمات دون أن يتقرب بالمندوبات بعد الواجبات. طيب، السابق هو الذي يتقرب بالحسنات المندوبات مع الواجبات. لاحظوا الآن، هذا عام يشمل جميع الطاعات وأنواع المنهيات، فمنهم من جعله في باب من أبواب الطاعات كالصلاة والزكاة، وذكر وصفا لما يقع من هذه الأصناف فيها. طيب، ركزوا معي الآن على الأصناف الثلاثة. الظالم لنفسه الذي يؤخر الصلاة إلى آخر وقتها. الظالم لنفسه الذي يؤخر الصلاة إلى آخر وقتها. وفوق أو قبل ذلك قلنا الظالم لنفسه المضيع للواجبات والمنتهك للمحرمات. الآن عندنا معنيين مختلفين في لفظها وفي مدلولها. واحد قال بأن الظالم لنفسه المضيع للواجبات والمنتهك للمحرمات، والآخر قال أن الظالم لنفسه الذي يؤخر الصلاة إلى آخر وقتها. طيب، شوف المقتصد. الأول قال الفاعل للواجبات والتارك للمحرمات دون أن يتقرب بالمندوبات. طيب، هذا سيقول المقتصد الذي يصلي الصلاة أثناء وقتها. المقتصد الذي يصلي الصلاة أثناء، يعني ممكن يكون في آخر الوقت، ممكن يكون في منتصف الوقت، لكنه صلاها فين؟ في الوقت. بينما السابق سيصليها فين؟ في أول الوقت. طيب، شوفوا معي السابق قال الذي يصليها في أول وقتها. طيب، السابق عندنا قبل قليل الذي يتقرب بالحسنات المندوبات ومع الواجبات. الآن المعاني الثلاثة الأولى للظالم لنفسه والمقتصد والسابق، والمعاني الثلاثة الثانية للظالم لنفسه والمقتصد والسابق، هل هي معاني متضادة ولا غير متضادة؟ بيجاوب يرفع يده. تفضل يا شيخ. غير متضادة. لماذا؟ لا، غير هذا، لأن هذا على سبيل المثال. هذه المعاني جاءت على سبيل المثال لتوضيح معنى الظالم لنفسه والمقتصد والسابق بالخيرات. عندما نقول عن الظالم لنفسه الذي يقع في المحرمات ويترك الواجبات، ونقول عن الظالم لنفسه الذي يؤخر الصلاة عن وقتها، أليس هذا هو من ترك الواجبات؟ أليس هذا من الوقوع في المحرمات؟ بلى. إذن هذه عبارة عن أمثلة تذكر في بيان المعنى. هذا ليس تضادا، بل هذا يعتبر من اختلاف التنوع. إذن عندنا الصنف الثاني من اختلاف التنوع هو أن يذكر كل منهم، يعني من المفسرين، الاسم العام وبعض أنواعه على سبيل المثال، مثل ما صار معنا في هذا المثال. وهذا يكثر عندنا في كتب التفسير. نأخذ مثال آخر في قوله تعالى: ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. ورد عن ابن مسعود ومجاهد
والشعب أن النعيم الأمن والصحة. هذا مثال، النعيم الأمن والصحة. الآن المسمى الذي يسألون عنه ما هو؟ النعيم، هذا المسمى. بماذا فسره ابن مسعود ومجاهد والشعبي؟ الأمن والصحة. وورد عن ابن عباس والحسن أنه السمع والبصر وصحة البدن، السمع والبصر وصحة البدن. الآن ما ذكره مجاهد وابن مسعود والشعبي هل هو مطابق لما ذكره ابن عباس والحسن؟ لا، ليس مطابقا، ليس مطابقا. الأول فسروا بأنها الأمن والصحة، والثاني فسرها بأنها السمع والبصر وصحة البدن. طيب هل بينها تعارض؟ لا، ما في تعارض، وإنما هم ذكروا أمثلة للنعيم، ذكرها الأول على سبيل المثال وذكرها الثاني على سبيل المثال، فهذا من اختلاف التنوع وليس من اختلاف التضاد. ولذلك اللي يقرأ في كتب التفسير، خاصة عندما تجد الكتب التي تكثر من النقولات مثل تفسير الطبري وتفسير ابن عطية، يجب أن تتنبه إلى أن كلام المفسر عندما يقول وقال الحسن وابن زيد والسدي ليس هذا من اختلاف التضاد، هذا من اختلاف التنوع، إما لأنه يتكلم عن أوصاف لمسمى أو لأنهم جميعا يتفقون في مسمى، فكلا الأمرين عندنا سائغ ولا إشكال فيه. تفضل. وإياك. الصراط اللي أنا شرحته قبل قليل أنا ربطته بالحديث ليس بالآية، أنا أتكلم عن الحديث اللي ذكرناه اللي قرأه شيخ الإسلام لما قال وعلى جانبتي الصراط سوران وبينهما أبواب ولها ستور مفتحة، أنا أتكلم عن هذا. يعني معنى كلمة الصراط في الحديث قد يكون معناها الإسلام، قد يكون معناها اتباع القرآن، قد يكون معناها الطريق المنجي، هذا المقصود عندي. واضح؟ فهمتني زين؟ أما بالنسبة للآية، الآية يجب أن تفسر بحسب ما ترد في السياق، هذا اللي أقصده، لا تخلط هذا مع هذا. تفضل يا شيخ. هذا تفسير التضاد، هذا تفسير التضاد، هذا اختلاف التضاد. يعني الآن احنا نعرف أنه عندنا من المتأخرين من يأتي بمعاني ما تقبل أصلا في القرآن، وشرحنا هذا بالأمس، ترى ما أدري أنت حضرت معنا المجلسين أو مجلس واحد، لما قلنا مثلا الرافضة يفسرون البقرة في سورة البقرة بأنها عائشة، هل هذا اختلاف تنوع؟ هذا احنا اشترطنا في اختلاف التنوع شرط، وهو ألا يكون المعنيان متنافيان. إذا صار في تنافي هذا اختلاف تضاد، وهذا يمتنع في القرآن، هذا ممتنع في القرآن. البقرة اللي جاءت في سورة البقرة هي البقرة التي كانت عند بني إسرائيل. إيش لون هذه البقرة أو شكلها هذا ليس مهما عندي، ما ذكرها القرآن عندي يكفي. ولذلك أنا اللي أريد أن أبينه عشان الشيخ بس ما تلتبس عندك المسألة، عندما نقول اختلاف تنوع نحن لا نتكلم عن المعاني المتنافية، نتكلم عن المعاني التي يحتملها النص ولا تنافي بينهما. تفضل. وإياك. هذا من اختلاف التنوع، هذا اللي نقوله. لكن هل يقال هذا على من يفسر أن أم المؤمنين هي البقرة اللي في سورة البقرة؟ هذا ما ينطبق عليه. ولهذا حتى عندما نقول أنه القرآن يحمل أوجه، ليس هذا مطلق، لا بد أن يكون الوجه له قرينة تثبته بدليل إما من حديث أو من آية أخرى. وهذا يبين لنا ما قلنا بالأمس بأن المفتي أو من يريد أن يبين الأحكام لا ينبغي أن يقتصر على النص المفرد. النص المفرد أحيانا لا يكفي من أجل بيان الحكم أو بيان المعنى، لا بد أن ننظر في مجموع النصوص، لا بد ننظر في مجموع النصوص. مجموع النصوص هو اللي يقودنا إلى المعنى الصحيح. ولهذا في القرآن آيات لو وقفنا عليها فقط على قراءتها الظاهرة ما استطعنا أن نصل للمعنى الصحيح. وبينا بالأمس عندما ذكرنا الذكر قلنا بأن الذكر يفسر بحسب ما يرد في السياق، وإن كان البعض يقول بأن الذكر هو القرآن. لكن مثلا عندما يقول الله عز وجل ومن أعرض عن ذكري، وعندما يقول يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا، وعندما يقول وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم،
وعندما يقول إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظ، هل الذكر هنا معنى واحد؟ ما نستطيع نقول معنى واحد أبدا، يجب أن يقال عن الذكر هنا ما يناسب السياق. ومع ذلك فجميع المعاني التي وردت في كل آية لا تتعارض مع المعنى الآخر ولا تتنافى. لماذا؟ لأن تنوع وليس تضاد. ولهذا دائما الخلاف المساغ عندنا في التفسير هو خلاف التنوع وليس التضاد. وتروا يا إخوة خلاف التنوع هذا أحيانا يحل عندنا بعض الإشكالات الشرعية. خلاف التنوع يحل عندنا بعض الإشكالات الشرعية. مثلا عندنا في مسألة زكاة الذهب الملبوس، زكاة الذهب الملبوس، ما هو قول جمهور الفقهاء في الزكاة؟ واجبة ولا غير واجبة؟ الذهب الملبوس لا زكاة فيه. طيب هذا قول الحنابلة والمالكية والشافعية. الأحناف يقولون بقول آخر بوجوب الزكاة في الذهب الملبوس. طيب لماذا قالوا بذلك؟ لأن النبي عليه الصلاة والسلام عندما جاءته المرأة ومعها ابنتيها وقد ألبستها سوارا قالت تؤدين زكاتهما؟ قالت لا. قال تحبين أن يبدلهما الله بسوارين من نار. الشيخ بن عثيمين في الممتع كان يقول لولا هذا الحديث لقلت بالإجماع. ولذلك الشيخ بن عثيمين يرى العمل بهذا الحديث حديث صريح. ولهذا الشيخ كان يقول رحمه الله بأن مذهبه في الفتيا وفي غيرها حنبلي، ولكنه إذا رأى أنه خالف الدليل أخذ بإيش؟ بالدليل، والأصل أن نمشي مع الدليل. طيب لو جاء إنسان الآن وما زكى الذهب الملبوس ننكر عليه؟ لا، ما ننكر عليه، لأن الفقهاء هؤلاء الذين أجمعوا على عدم وجوب الزكاة في الذهب الملبوس لم يأتوا بهذا اجتهادا من عند أنفسهم، هذا بنوه على دليل أيضا. إذن هذا الخلاف أحيانا يحل عندي هذا الإشكال. لما يأتيني إنسان ويصلي صلاة خلف الإمام الصلاة الجهرية ثم ما يقرأ سورة الفاتحة بعد قراءة الإمام، أنكر عليه ولا ما أنكر عليه؟ طيب الآن النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. ماذا يعني هذا؟ لازم تقرأ الفاتحة إماما أو مأموما. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم إنما جعل الإمام ليؤتم به فإذا كبر فكبروا وإذا قرأ فأنصتوا. هل الإنصات القراءة؟ طيب بدأ الإمام في الفاتحة وختمها ثم بدأ في السورة، هو يقرأ ولا ما يقرأ؟ هو يقرأ، هو الآن يقرأ وأنت مطالب بإيش؟ بالإنصات. طيب هل الإنصات اللي أنت مطالب فيه في الفاتحة أم في أي قراءة يقرأها الإمام في الصلاة؟ على الحديث بلفظه العام أي قراءة سواء كانت فاتحة أو سورة. الآن عندي حالتين، فجاء واحد بعد الصلاة يقول أنا ما أقرأ، والثاني يقول أنا أقرأ، هل أنكر على واحد وأترك الآخر؟ أنا سأقر الاثنان. لماذا؟ كل منهما له رأي وجيه مبني على دليل. لما نجي بعدين عند الترجيح وما الترجيح هذه مسألة أخرى. السكتة اللي تكون في الصلاة، قال الإمام آمين ولم يسكت، قال الإمام آمين وسكت، هل هذه السكتة التي سكتها الإمام صحيحة ولا غير صحيحة؟ السكتة مختلف فيها، في من قال بأنه لا سكوت بعد الفاتحة إلا من أجل أخذ النفس أو تذكر الآية أو السورة، أما أن يسكت من أجل قراءة الفاتحة فلا دليل عليه، ما في عليه دليل. طيب واحد ثاني قال أنا سوف لن أسكت لأنه ما في دليل على السكوت وسوف أقرأ الفاتحة وأقرأ السورة. طيب الآن الإمام المأموم هذا بيقرأ الفاتحة ولا بينتظر؟ لازم يقرأ الفاتحة لأنه هو يرى بأنه لازم يقرأ الفاتحة. إذن الإشكال عندي هنا أن وجود، أو ليس إشكالا، المندوحة عندي هنا أن وجود تعدد وتنوع يحل عندي إشكالات كثيرة يقع فيها كثير من الناس، وهذا يظهر عندنا في الأحكام الشرعية أكثر من غيرها. كذلك أيضا، وهذه من الأشياء التي نستفيدها في التفسير، وهو أنه أحيانا بعض الآيات القرآنية لها مدلول، هذا المدلول يختلف باختلاف أو بوجود معاني متعددة. خلونا نأخذ مثال على ذلك في قول الله تعالى سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء
والأرض. يقول ابن عطية: وذكر بعضهم في تفسير هذه الآية أشياء هي على جهة المثال، فقال قوم من العلماء منهم ابن مسعود: سابقوا إلى مغفرة من ربكم كونوا أول صف في القتال، كونوا أول صف في القتال. وقال آخرون منهم أنس رضي الله عنه: اشهدوا تكبيرة الإحرام مع الإمام. كم قول عندنا الآن؟ معنيين: واحد يقول تكونون في أول الصف أثناء إيش؟ القتال، والآخر يقول تشهدون تكبيرة الإحرام مع الإمام. وفي معنى آخر قال علي بن أبي طالب: كن أول داخل إلى المسجد وأول خارج منه. هل هذه معاني الآن مختلفة متضادة، ولا هذا من اختلاف التنوع؟ هذا من اختلاف التنوع. لا شك أن القتال غير تكبيرة الإحرام في الصلاة، غير الخروج من المسجد، وغير الدخول إلى المسجد، ولكن هذا كله يذكر على سبيل المثال لمعنى قوله سابقوا إلى مغفرة، لأن المغفرة تحصل في القتال، وتحصل في دخول المسجد، وتحصل في تكبيرة الإحرام. إذن المغفرة حاصلة، وإنما تعددت عندنا أمثلة على حصول هذه المغفرة، فهذا من اختلاف التنوع وليس من اختلاف التضاد. أعتقد الآن الصنفين أصبحا ظاهرين. طبعا في صنفين آخرين أنا ذكرتها في العرض لكني لا أشرحها الآن، وهما ما يكون اللفظ فيه محتملا للأمرين، إما لكونه مشتركا وإما لكونه متواطئا. والصنف الرابع التعبير عن المعنى بألفاظ متقاربة. هذه شيخ الإسلام ما ذكرها بعد هذه الأصناف اللي ذكرناها قبل قليل مباشرة، وإنما تركها وانتقل إلى الحديث عن أسباب النزول وذكر فيها بعض التنبيهات، ثم رجع بعد ذلك وتكلم عن هذين الصنفين. ولذلك أنا سأترك هذين الصنفين إلى الحديث الذي يكون في المجلس الآخر بعد أن نفرغ من الحديث على تنبيهات شيخ الإسلام حول ما يتعلق بأسباب النزول. إذن نستطيع الآن أن نقول أن اختلاف السلف رحمهم الله في التفسير يدور على 4 أصناف. الصنف الأول اختلاف العبارة مع اتحاد المسمى، اختلاف العبارة مع اتحاد المسمى، وضربنا على هذا أمثلة كثيرة قبل قليل. أيضا أن يذكر من الاسم العام أمثلة له، أن يذكر من الاسم العام أمثلة. طبعا أنا حاولت أصيغها لكم بصيغة تختلف عن نص صيغة شيخ الإسلام حتى تكون أوضح يعني. أيضا التعبير عن المعنى بألفاظ متقاربة، وهذا سيأتينا إن شاء الله في المجلس القادم. أيضا ما يكون اللفظ فيه محتملا لأمرين، كونه مشترك لفظي أو كونه متواطئ لفظي، وسنبين إن شاء الله ما معنى المشترك اللفظي وما معنى المتواطئ اللفظي. هذه 4 أنواع أو أصناف يدور عليها دائما الاختلاف الذي يقع بين السلف في التفسير. هو الخلاف غالبا في التنوع، لكن هي تدور حول هذه 4. ولهذا طالب العلم الذي يقرأ في كتب التفسير ينبغي ألا يبدأ في قراءة التفسير قبل أن يضع هذه 4 أمام عينه، حتى ما يجيني واحد يقول والله العلماء مختلفين، بعدين يقرأ في كتب من؟ كتب متقدمين. يعني الآن جامع البيان في تأويل آية القرآن للإمام ابن جرير الطبري. ابن جرير الطبري بعض العلماء يرى بأنه أدرك تابعين، يعني هو من تابع التابعين، يعني ويعتبر من أقدم كتب التفسير، مات سنة 311 و 310 على خلاف. طيب زي هذا الإمام الآن تفسيره مليء بالنقولات، هل عندما ينقل هذه النقولات ينقلها لأنها متعارضة ولأنها متضاربة ولأنها متضادة؟ لا أبدا، هو يذكرها من أجل أن يبين لنا ماذا كان يقول السلف في هذا. ابن أبي حاتم له كتاب اسمه تفسير القرآن العظيم. وترى بالمناسبة يا أخوة تفسير القرآن العظيم هذا مسمى لأكثر من كتاب، إحنا ما نعرف فقط لابن كثير، هو مسمى لتفسير ابن أبي حاتم، ومسمى أيضا لتفسير السمعاني،
ومسمى أيضا لتفسير ابن كثير. إذن في عندنا عدة كتب تسمى بتفسير القرآن العظيم، بس لأنها أسماء متكررة فيشتهر الكتاب باسم مؤلفه، وللأصل عندنا أن نذكر اسم الكتاب. حتى في البحث العلمي ما نقبل من الباحث أن يذكر الكتاب باسم المؤلف إلا إذا كان الكتاب مكرر، يعني في عندنا أكثر من كتاب بنفس الاسم، مثل ما نقول مثلا تفسير السمرقندي، من عندنا 2 بيسمى كتاب تفسير السمرقندي وابن كثير وغيره. فهذه الكتب المتقدمة كتب مليئة بالنقل عن السلف، لا ينبغي أن نتعامل مع هذه النقولات على أنه اختلاف. حتى نذكر واحد من طلبة العلم كان يقول يا أخي حتى الصحابة شوف كيف مختلفين. لا ما هم مختلفين، الصحابة ما كانوا مختلفين، أنت اللي عندك مشكلة في فهم كلام الصحابة، أنت عندك مشكلة في فهم كلام الصحابة. ثم أيضا، وهذه نقطة مهمة، لا تتوقع أنك أنت بمجرد نظرتك المجردة في تفسير الآية أو في قول الصحابي أنك أدركت معناه، ما هو صحيح. ترى عائشة رضي الله عنها عندما تقول معنى، ولا أبو بكر عندما يقول معنى، أو علي عندما يقول معنى، أو ابن عباس عندما يقول معنى، ليس بالضرورة أنك أنت سوف تدرك هذا المعنى، لكن أنت ينبغي أنك تقف عندما تعلم، وما لا تعلم كله إلى عالمه. أما يجلس الإنسان يخوض في أقوال الصحابة رضي الله عنهم السلف، هذه مشكلة. وأهم شيء عندنا في أقوال السلف أن نتأكد من ثبوتها، هذا المهم عندنا في النقولات. احنا قلنا عندما تحدثنا بالأمس عن المنقول والمعقول أن الإشكال الذي يحصل في كتب المتقدمين من السلف في النقولات هو صحة إيش؟ النقل، ولهذا يجب أن نتثبت من هذا الإسناد هل هو صحيح أم أن فيه كلام. هذه مسائل يجب يا إخوة أننا ما نهمل العناية بها أثناء القراءة في كتب التفسير. أنا ذكرت بالأمس أيضا اللي بيقرأ في تفسير السعدي أنه يبدأ بكتاب اسمه تيسير اللطيف المنان، هذا اسم الكتاب، تيسير اللطيف المنان، هذا للسعدي. السعدي بعد ما كتب تيسير الكريم الرحمن شاف بأن كتاب كبير فاختصره ووضعه على شكل موضوعات وسماه تيسير اللطيف المنان. هذا الكتاب طالب العلم اللي يبغى يبدأ قراءة في كتب التفسير أنا أنصحه أن يبدأ في هذا الكتاب، تيسير اللطيف المنان لعبد الرحمن بن ناصر السعدي، مجلد واحد. إذا قرأت هذا الكتاب سترسم في ذهنك مسألة عن ماذا يتكلم المفسرون، لأنه الشيخ ما كان يذكر لنا كثرة الأسانيد وكثرة لا هو كان يذكر لنا المعنى المراد وبعض اللطائف والدلالات على هذا المعنى. ثم تنتقل بعد ذلك إلى كتابه نفسه اللي هو تيسير الكريم الرحمن، هذا مهم أنك تنتقل له بعد ذلك. فإذا شعرت بأنك بديت تفهم القرآن، لأن ترى التفسير السعدي يبتعد كثيرا عن الحشو اللي نجده أحيانا في كتب التفسير الأخرى، وتقول لا أنا أبغى صراحة أني أذهب إلى شيء دقيق متخصص، أنا حقيقة أنصح طلبة العلم الأقوياء أن يبدأ بكتاب تفسير ابن جزي الكلبي، تفسير ابن جزي الكلبي، وخاصة مقدمة التفسير، لأن مقدمة التفسير تأصيل علوم القرآن. تفسير ابن جزي الكلبي هذا التفسير لطالب العلم المتمكن المتخصص يجب أن لا يهمل قراءته، وخاصة أنه أصبح لديه الملكة والقدرة على القراءة في كتب التفسير. أنا سأقف على هذا القدر الآن، نستكمل إن شاء الله في المجلس الآخر. إذا كان هناك تساؤل أنا أستمع إليه. تفضل يا شيخ. نعم. طيب أنا لا أريد أن أتحدث عن الحكم، أنا ليس حديثي عن الحكم، نحن نتحدث عن المعنى. الظالم لنفسه ذكر المفسرون بأنه التارك للواجبات الواقع في الحرمات، خلاص. وفي مفسر قال بأنه من يؤخر الصلاة مو لآخر وقتها يؤخرها عن وقتها. طبعا مسألة تأخير الصلاة عن وقتها مسألة خطيرة، ولذلك في بعض المخالفات بعض الناس ما يتنبه للأثر المترتب عليها. واحد لا يصلي الصلاة في وقتها، الأصل أن هذه الصلاة غير مقبولة، فإذا تعمد ذلك يأثم، وعليه أن يتوب ويستكثر من النوافل. ولا ندري
بعد أن يقضي هذه الصلاة هل يقبلها الله أم لا يقبلها؟ المسألة هذه خطيرة، لكن يجب أن يصليها حتى بعد أن خرج وقتها، بخلاف هذا الناس والجاهل هذه مسألة أخرى. احنا نتكلم الآن عن من يتقصد ذلك، هذا قطعا حيدخل عندنا تحت الظالم لنفسه. ترك الصلاة أو عدم أداء الصلاة في وقتها هو وقوع في الحرمات وترك للواجبات، هذا لا يتنافى ولا يتضاد مع أننا فسرنا الظالم لنفسه التارك للواجبات الواقع في المنهيات أو المحرمات. هذا اللي أبغى أوصل له فقط، ليست المسألة عندي ترى أني أنا أخرج موضوع التأثيم في ترك الصلاة، هذه مسألة أخرى. احنا فقط نتكلم عن تعدد المعاني على سبيل المثال على المسمى الواحد. الصلاة نفسها تعريفها اللغوي ما هو؟ الدعاء. الصلاة هي الدعاء. طيب، الله عز وجل ذكر الصلاة في القرآن عدة مرات، فقال إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. الصلاة هنا ما المراد بها؟ جنس الصلاة، المقصود هنا جنس الصلاة المفروضة. طيب، لمن يقول الله عز وجل ولا تصلي على أحد مات منهم أبدا ولا تقم على قبره، ايش المقصود بالصلاة هنا؟ هنا الدعاء، فهنا صرف معنى الصلاة للمعنى اللغوي. طيب، كون الصلاة هنا ولا تصلي على أحد معناها الدعاء، لو جاء مفسر وقال معناها الصلاة المفروضة أو صلاة الميت، يحتمل هذا ولا ما يحتمل؟ يحتمل. هل في تعارض؟ لا، ما في تعارض، لأنك أنت أصلا عندما تصلي فأنت في إيش؟ في دعاء، فأنت في دعاء. إذن هذا عندنا من سبيل المثال على المسمى الواحد، أمثلة متعددة لكن المسمى واحد ما يختلف. هذا يفيدنا أيضا في الألفاظ اللي يترتب عليها واجب ومندوب. مثلا عندما يقول الله عز وجل في أصناف الزكاة في سورة التوبة إنما الصدقات للفقراء والمساكين إلى آخره، قال إنما إيش؟ الصدقات، حط تحتها خط. إيش المراد بالصدقات؟ الزكاة. طيب، قال الله عز وجل في آية أخرى خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. إيش المراد بالصدقة هنا؟ يحتمل تكون الزكاة ويحتمل تكون أيضا صدقة التطوع. طيب، كون هذه مفسرة بالزكاة باعتبار الأصناف الثمانية، مو بس أي زكاة، المقصود زكاة المال تعطى للأصناف ليش؟ الثمانية. طيب، الزكاة المفروضة تعطى للأصناف الثمانية، بينما عندما قال هناك صدقة فسرها البعض بأنها الصدقة التطوع وفسرها البعض بأنها الزكاة المفروضة. كلا المعنيين عندي محتمل في الآيتين. فالذي يفسر آية الزكاة على أن المراد بها صدقة التطوع نقول أنه أراد من يستحقون أن تعطى لهم الصدقة، ولا شك أن الأصناف الثمانية في الصدقة أولى من غيرهم، وإن كانت الصدقة جائزة حتى على الغني، حتى على السارق، حتى على الزاني كما ورد في الحديث، ولكن كونه نص على هؤلاء الأصناف الثمانية فعامة المفسرين ذكروا بأنها الزكاة المفروضة. فوجود قول آخر يذكر أنها صدقة التطوع لا يعني أن هذا اختلاف تضاد أبدا، ولكن هذا فقط اختلاف تنوع يدخل على سبيل المثال للمسمى الواحد. أكتفي بهذا القدر. احنا تحول درس التفسير عندنا إلى أصول فقه، بس هي هكذا أصول التفسير تحتاج إلى تقعيد حتى نستطيع أن نصل إلى المعنى المراد، ونستكمل في المجلس القادم إن شاء الله. سألنا كثير لكن في جائزة يعني. طيب، أنا أبغى أسأل سؤال لأنه سأحتاجه في المجلس القادم، كنت أنا سأؤخره بس نسأل الآن. عندنا في القرآن قرآن مكي وقرآن مدني. العلماء عندما عرفوا القرآن المكي والمدني ذكروا له تعريف باعتبار الزمان وتعريف باعتبار المكان، ورجحوا أحد هذه التعريفات. فما هو التعريف الراجح في معنى المكي والمدني؟ تفضل. كان قبل الهجرة وهو مكي وإن نزل في المدينة، وما كان بعد الهجرة ولو كان هذه اللي بنبه عليها. بعضهم يقول ولو كان في مكة. طيب لو ما نزل في مكة ولا نزل في المدينة، وهذا عندنا فيه إشكال. إذن ما نزل في مكة أو قبل ما نزل قبل الهجرة
وإن نزل بعد ذلك في أي مكان آخر فهو إيش؟ مكي. وما نزل بعد الهجرة فهو مدني، يستحق الشيخ وإن كان هو القارئ يعني. طيب هذا سؤال. السؤال الآخر اللي سأحتاج أيضا تعريف سبب النزول. احنا سنبدأ إن شاء الله بعد العصر في أسباب النزول، نبغى تعريف سبب النزول. تفضل يا شيخ. هو ما نزل القرآن بشأنه أيام وقوعه. وقت وقوعه وليس أيام، وقت وقوعه. هو ما نزل قرآن بشأنه وقت وقوعه. هذا التعريف سنحتاجه بعد العصر، لأننا سنتحدث عن أسباب النزول الصريحة والغير صريحة والمباشرة والغير مباشرة من خلال تنبيهات شيخ الإسلام. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.